السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناه شهيوة زينب ويوسف. فيديو جديد. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم دائما مع الجديد، مع الوصفات اللي كتكون رائعه. فاليوم غادي نحضر معكم الطريقه ديال التحضير كيفاش نقادو السمن الحار، وغادي يوجد لينا في واحد المده اللي هي قليله. ما غاديش كيف متعودين عليه على الاقل واحد 6 شهور عام. هي القليله الا بغينا السمن يولي لينا حيل، فهذه راه دغيا غادي ان شاء الله يوجد لينا. غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. عندي هنا يبدا اول حاجه فهاد الكسرونه درت فيها اطرو ديال الماء، وكندير فيها الملحه اللي هي حيه، الملحه البلديه اللي كتكون حجره. كنديرها حتى كتغلى فوق البوطه مع داك اطره الماء وكتذوب. كنتاكد من ديك الملحه راها دابت، وكنضيف عليها واحد المعلقه ديال الزعتر صافي، وكنطفي البوطه. الزعتر ما كنخليوش يغلى، كنطفي البوطه ونخليه ليله كامله حتى كيبرد، ولا نديروه في الصباح وفي العشيه نقادو به السمن ديالنا. ملي كيبرد كنصفيه. وعندي هنايا الزبده، كل واحد كيدير قياسو ديال الزبده، داكشي قياسك غادي ديري، داكشي اللي متوفر ليك. المهم الطريقه غادي ديري ليها الطريقه هذه. والملحه الحيه اللي ما متوفراش ليه غادي دير الملحه العاديه اللي كنشريو من الحانوت. كنشدو الزبده ديالنا كنديروها في قصريه، كنحاولوا ندلكوها مزيان حتى كتولي بوماد. في الاول كنغسلوها غير بالماء ديال الروبيني عادي، كنبقاو نغسلو حتى كنتاكدوا من ما بقات فيها حتى شي قطره ديال اللبن، حتى الماء كيولي صافي ما كيبقاش فيه ديك البيوضيه. هذا كنديروا له داك الملحه اللي وجدنا، الماء اللي وجدنا بالملحه الحيه والزعتر. طريقه سهله، وكي قلت لكم الزعتر راه ما كنخليوش يغلي بزاف. راه الملحه اللي كنديرها في الاول هي والماء حتى يغلى مزيان، صافي كتذوب لي ديك الملحه، ما كيبقاش فيها دوك الحجيرات صافي. وكنضيف فيها معلقه ديال الزعتر وكنطفي البوطه ونخليه حتى يبرد وكنصفيه صافي. دابا كنبقى ضروري نبدل الماء، كنخدمها مزيان، نحاول ندلكها كامله من نزقل فيها حتى شي حاجه، باش هكا كاع البلاصه اللي فيها اللبن تغسل كامله، تنقى الزبده ديالي كامله. لان لا بقات شي بلايصه نسيتها ما دلكتهاش بقى فيها اللبن، ملي كنديروها في القرعه اللي غادي نملحو فيها السمن، ولا في داك الاناء ديال الطين اللي كان نملحو بيه، اللي كانوا يملحو بيه الاجداد ديالنا، ديك القليله ديال الطين، فراه غادي يدير لنا الدود من الداخل. هذا هو السبب باش كيخسر لينا السمن ديالنا وكتولي فيه واحد الريحه ما زويناش، وكاين اللي كيدير حتى الدود. فالطريقه هي هذه، ضروري ما كندلكوه كامل مزيان، كنحاولوا نردوا ديك الزبده بحال البوماده، نعطيوها دلك مزيان حتى الماء ديالها كيولي بيض، ما بقاش فيه نهائيا الريحه ديال اللبن، كيولي يبان لينا عادي بحال الماء ديال الروبيني. من بعد ما تاكدت منه مزيان، ولا لاحظتوا شوفوا الزبده ديالي كتبان لكم بقى ود لك بحال ولات بدات تذوب، يعني ولات رطبه مخدومه صافي. عاد بديت كندير ليها داك الماء اللي درت، داك اطروه الماء. كنبدا كل مره كنفرغ كاس وكندلك مزيان حتى ديك الزبده ديالي كيدخل ليها داك الماء كامله مزيان، تشرب داك الماء والملحه والزعتر مزيان. وهاد الطريقه ديال الزعتر والملحه الحيه كيخليوها كتجي سمينه من داك الشي رفيع. وكنديروها في القله ديال الطين، ضروري البنات نديروها في كل واحد شنو كيقول ليه. المهم ديك القليله ديال الطين حسن من الزاج، جربت انايا من لحت السمن في القرعه ديال الزاج، وجربت في هذه القله ديال الطين، ففرق كبير البنات. السمن كيجينا حقيقي في ديك القله ديال الطين، كيجينا بواحد الريحه وبواحد المذاق، كيجي الصراحه غزال. وحتى اللون ديالو سبحان الله لا اله، داز عليه واحد 3 سنين ولا 4 راه كيولي اللون ديالو حمر بحال اللي كنشوفوا عاد الاجداد ديالنا شحال هادي في البلاد. يعني السمن اللي هو حقيقي، والسمن قد ما حال قد ما كيعطي واحد المفعول اللي هو زوين. فضروري ندير واحد الكميه ونخليوه يقدا، ملي تقرب تالي عاوتاني نوجدو كميه واحده اخرى احسن من داك الزبده اللي يلاه كتملاح وكنبداو نخدموا بها، فما كتكونش فيها ديك البنه. اما الا قدام راه كتولي ديري غير راس معلقه مع الدجاج ولا مع اللحم ولا مع اي اكله بغيتي ديري، راه كتعطي واحد المذاق اللي هو تبارك الله مجهد. والسر باش غادي ملاح لينا بالزربه، عندي هنايا درت فيه واحد المعلقه ديال السمن اللي هو حايل، شوفوا اللون ديالو ما شاء الله كيفاش كيبان ولا احمر، حتى هو ديال القله. هاد الزبده تقريبا عندي فيها زعما باش المده ديالها باش مالحه تقريبا واحد 5 سنين 6 سنين باش هي مالحه. صافي كندير فيها هاد المعلقه وكنحاول ندخلها في الزبده ديالي كامله. من بعد ما ساليت داك الماء كامل، داك اطروه الماء، كنبقى كل مره نفرغ كاس وكندلك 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 وكنصفي داك الماء ونزيد ماء واحد اخر حتى كيسالي. من بعد ما سالا درت هذيك الزبده في الاخر، داك السمن اللي عندي حايل تقريبا راه قلت لكم ليه واحد 6 ديال السنين صافي. كندلكو مزيان غير معلقه راها كافيه، كيولي لينا بحال الخميره. هذاك السمن اللي درنا في الزبده اللي ملحت معاكم بحال خمرناه دغيا كيولي كيوجد دغيا كيحرار لينا. فطريقه سهله، وهاد الحيله راه كتجيب لنا السمن زوين، وحيله اللي هي صحيه، ما درناش شي حاجه اللي ماشي صحيه. المهم حنا دائما مع الحاجه الصحيه التقليديه
كنشوفوا الحاجة اللي كتهم الصحة ديالنا. فهاد المعلقة اللي درت ديال السمن الحار اللي قلت لكم قديمة، فضروري ما كنبقى ندلكها على الأقل واحد 5 ديال الدقايق ولا 6، حتى كنحاول داك السمن ما يبقى غادي يدور في الزبدة كاملة يدخل في وسطها، ما يبقاش وجهة فيها وجهة لا، كنحاول ندلكو باش يولي مخلط كامل. صافي من بعد ما خلطته عندي هاد القليلة ديال الطين اللي كنكون غاسلاها واحد نهار ولا يومين باش نتأكد منها راه نشفت مزيان، باش نتأكدوا منها راه نشفت ملي كنغسلها ونخليها تسقطر حتى كتنشف. ملي كنجبد الخبز من الفران والفران مازال سخون، فكندخل ليه هاد القله والفران راه طافي ما فيهش ما نخليوش العافيه فيه. فغير ملي كنطفيه وكيكون فيه ديك الحراره اللي هي مجهده، صافي كندخل ليه هاد القله ونخليها حتى كتنشف مزيان، نخليها حتى تسخن وتبرد على خاطرها وسط الفران. عاد الغد ليه كنخدم بها ولا في الليل ولا، ضروري كنديروا هاد القضيه هادي باش كينجح معنا السمن. الا بقى فيها الماء، الا غسلناها ودرنا فيها السمن السمن ديالنا كيغمل، فضروري ما نديروا ليها الطريقه هادي. كنغسلوها بنهار ونخليوها حتى تنشف، وملي كنطيبوا الخبز ديالنا من الفران كنجبدوه من حد الفران سخون وكندخل ليه القله والفران راه طافيه عليه العافيه. صافي اختي كنعمرها، نحاول ما نخليش فيها دوك الفراغات من الوسط، كنحاول نضغط عليها مزيان حتى نتاكد بانها عمرت كامله. صافي وكنغطيها بهاد تويب ونعاود عليه البلاستيك الغذائي، وكنحتفظ بها في شي بلاصه اللي تكون مظلمه من الاحسن. السمن والزيت البلديه وحتى المصير من الاحسن يكون في شي بلايصه اللي فيها الظلام باش هكا ينجح لينا. والفيديو الا عجبكم ما تنساونيش من البارطاج مع الاهل ومع الاصدقاء ديالكم فضلا.